سلام الله على قرع الطبول وساحة الميدان من الراس العنيد اللي مضراها على الذلة، سلام ما بعد هلا عنان مرتخي وسنان، وصبح كل ما يكبر بياضه كفن الحلة. يا خر الذيب يوم انك تخص فلان دون فلان، تحسب ان الدعاوي سايبة والسالفة فلة. ترانا شعب واحد كل ابونا، فاللزوم اخوان وناقف صف واحد ما يجي في صفنا خله. على بالك تموه يوم قلت محمد السكران، تحسبك جايب لك لغز محد عارف نحله. تدس الجمر من تحت الرماد وتنفخ الدخان، وجاك اللي يدوس المعتدي والجمر والملة. انجامل وانت غاضى غير في محمد ولد سلمان، تهون التضحية لرضاه قبل العلم يا صلى. هذا اللي فيه من سلمان ومعزي ومن راكان، ما فيكم كفو بشته خل عاد تجونه كفو ولا عسى يفدونه. أشر ذمه اللي يتبعون إيران، زعيم يتبعون قادة العالم مثل ظله، طبيعي يوم يصنع مجده اللي يصنع العدوان. عدوين النجاح الكل منهم شايل غله، ولانا ما نخونه ولا شعبه من الإيمان، ومن خان الولا ما عاد له مذهب ولا ملة. وحنا نعرف اللي حبب المسجون فالسجان، علشان الكرامة صفر والأخلاق من حلة. سوات الكلب يوصف بالوفا في معظم الأحيان، لكن في النهاية ما يحب إلا من يذله. وش اللي منك يرجى وانت تمدح قاسم سليمان، مجوسي تمثل به على محمد رسول الله، ومدحك للمجوسي ما يسد الجوع يا جوعان. هذا انت ما بقى له خطوتين ودمعك تهله، حرمناك التمر وبعيد عن شاربك مهما كان. يهيبك الشعار اللي عليها السيف ابو سلة، ولا انت محصل غير الحليب اللي من اردوغان، يكفيك الحليب اللي عروقك منه مبتله.